قالت خديجة أنها تحبني، فأنا أقول لها أختي إني أعشقك. نحن هنا في هذا بهاء مكتبة فرنسا العامرة. أغتنم الفرصة وأقول كما قال الأستاذ مراد الظفري، وشرفت أخي كثيرا يعني حضور هذا البهاء. أتمنى لك مسيرة جميلة إبداعية، ولا تغادر الرواية، لا تغادرها. مكتبة فرنسا أعتبر نفسي كبرت بين جدرانها منذ سنوات طوال، وأنا يعني أفتش بين هذه الرفوف الجميل من الأدب والعلم والمعرفة. وها هي الفرصة تتاح لي مؤخرا أن أكون هنا وأن أقول حرفا جميلا. أستاذة قالت أني شاعرة، لم يبد شيش، لست بالشاعر بل مشروع شاعر أتمنى أن يتحقق قبل أن يأتي أوان الرحيل إلى دار البقاء. أحاول أن أقتسم معكم بعضا مني. خديجة اختارت القصيدة، هي من اختيارها، وأرادتني أن أهديها لكم، ولو أن القصيدة هي كتابة أولية لم أنقحها، لم أشتغل عليها، كتبتها بحب لهذا الوطن. الأستاذ الظفري يقول لنا الوطن ليس هنا. أنا أقول لك أول مرة منذ أسبوع أخذت الكتاب بين يدي، لم أقرأه بعد، ولكن لما قرأت الوطن ليس هنا تبادر إلى ذهني بسرعة صاروخية الوطن ليس إلا هنا. أنا مغربية حتى النخاع، أفتخر بمغربيتي إن شاء الله. لا أسقط ما أقول على بالرواية، ولكني أقول أني مغربية، أفتخر بأن أخي مغربي كتب أن الوطن ليس هنا، وأنا أكيدة أن بدواخله يقول أنا مغربي والوطن وطني المغرب. شكرا لك أخي. هي حروف كتبتها بدم فؤادي، أهديها لمولاي صاحب الجلالة محمد السادس نصره الله، مجددة له بيعتي وولائي. كمغربية أفتخر بمغربيتي، مهنئة نفسي أولا بزفاف الأمير المصون صليل الدوحة الشريفة مولاي الرشيد والأسرة الملكية الشريفة. زغردي وابتسمي يا سماء، أمطري عسلا من رحيق الورد الشفقي الأحمر، من الغسق ولمعان زحل المشتري ونجمة الزهراء، فرحا بزفاف حفيد فاطمة الزهراء. هناك شيد البناء. أمطري لتروي مملكة الحب، ويزدهر الوطن بمولاي الرشيد رجالا ونساء. إيه يا زمن فيك تجلى المجد القوي الرائع العميق السليل الشريف الراشد الرشيد. فرحا بمولاي الرشيد على ضفاف النهر. نحن وإياكم أحبتي هنا بمكتبة فرنسا بالدار البيضاء، بهذه المناسبة الجميلة، مناسبة الاحتفاء بالرواية الجميلة الوطن ليس هنا. أقول الوطن هنا، بلد المغرب، الأستاذ مراد الظفري. فرحا بمولاي الرشيد على ضفاف النهر. نحن هنا نتلذذ رحيق العسل على شاطئ بحرك المزهر واحتفالك المبهر. نفترش الورد
عشقا فيك نتنفس مسكا وعنبرا نزداد حبا أكثر وأكثر. أحبكم أحبتي. شكرا.